اليوم ان شاء الله يوم الجمعة، جمعة مباركة. بغينا نغيرو شوية بعد من كسكسو كل جمعة، بغينا نديرو الكبسة الخليجية بأيدي مغربية. عندنا كيلو العرب ديال الرز العادي ديالنا، ماشي البسماتي. من بعد ما غسلناه شي 3 د الغسلات، عندنا واحد النص ديال الدجاجة عندي انا مشرمل، ملي كنحتاجو كنسلتو كنجبرو واجد. بصله، واحد مطيشه، هادوك راه عندي محكوكين وصافي. الملحة، عندنا عويدات ديال القرفه شي 3 د العويدات، وحب الهيل شي 4 د الحبات، وشي 4 د الحبات ديال القرنفل. بالنسبة للعطريه عندنا سكنجبير والخرقوم، شوية د اليبزار كحل وشوية د اليبزار ابيض، شي نص معلقه ديال اليبزار ابيض، غير راس المعلقة. الليمون الاسود كيكون عند العشاب، واحد الفلفله حارة والملون، وإلا كان زعفران الشعرة، داكشي اللي بغينا، هادشي اللي واجد. كاس ديال الزيت. دابا ان شاء الله ندوزو نصوبوها باذن الله. نديرو زويته في الطنجره، ونشعلو البوطه، نجلسو نقطعو البصله. غادي نقطعو البصله غير شرائح عادي. اليوم ان شاء الله غادي نتعلموا واحد الذكر نبقاو نقولوه. كان الرسول صلى الله عليه وسلم كيقولوا لا قلتيه مرة واحدة راه بحال لي اليوم كله انت كتذكر الله، سبحان الله بحمده عدد خلقه ورداء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورداء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورداء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. تقولها 4 المرات ولا أكثر، كتحسب لك بالآلاف والآلاف ديال الحسنات. الآن كنديرو داك العطرية، درنا العويدات القرفة، درنا حب الهيل، القرنفل، غادي نشحروهم مع ديك البصيله باش يطلقوا النسمه ديالهم. داك الليمون تا هوايا والمزيوده، دابا درنا الكسكاس غنديرو فيه داك النص ديال الدجاجة وغادي نديروه يتفور. حنا كنشحرو في داك البصله، نشحروها مزيان باش داك العطريه كلها تطلق في داك الزيت وفي داك البصله، تخرج داك المكون ديالها او داك الروح ديالها. غادي نرميو داك مطيشه، ونكثرو في التحراك باش ما تحرقناش. صلوا على الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ها هي شوف كي تحمرات. دابا رمينا العطريه، سكنجبير والابزار والملحه. الآن دابا غادي نرميو الروز. نكبو الروز من بعد ما غسلناه 3 الغسلات ولا 4، تغسل مزيان داك النشا ديالو. ونخلطو مزيان وندخلو فيه داك العطريه كلها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دعمونا بلايك واشتراك وداك التعليق الزوين ديالكم فضلا وليس امرا. نعاودو الدعاء: سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الآن غادي نديرو الروا او الماء ما يكفي، غادي نديروه عالي، ولا اللي ما يعرفش يعبر كل كاس الروز فيه 2 كيسان ديال الماء. كنعليو شوية فوق الروز ونزيدو شوية، نزيدو شوية د الملون، غنديرو العافية مهيله، راه مع الشمس ضربه ما كتبانش مهيله كاع. غادي نسدو بهاد البلاستيك غذائي باش ما يخرجش الفوار كاع. هذا هو الذكر: سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. حافظوا الله يجازيكم بخير وصلوا على الرسول. الآن غادي نديرو مغطى، ما غنسدوهاش غير غنحطوها ونخليوها يطيب على عافية مهيله. الآن الدجاج راه طاب، غادي ندهنو الطبسيل بالزبده او بالزيت او بالسمن، اللي عنده شي حاجة يديرها. انا دهنته بشوية السمن. عندي هنا la moutarde وعندي السمن، خلطتهم غادي ندهنو به. شكرا كل من زارنا وترك أثرا جميلا كتعليق أو مشاهدة أو لايك أو اشتراك. شكرا للجميع. الآن احنا وجدناه إن شاء الله غادي نتغداوه. هذا هو الروز، كيجي ناشف، كيجي هو هذاك، انتي شو كيجي ناشف. كيبدل الإنسان. الله يعطينا من خيره لنا وليكم الأمة سيدنا محمد جميعا. اللهم بارك فينا وفي أولادنا والصلاح للجميع يا رب. أصلحنا وأصلح أمهاتنا وأولادنا وأمة المسلمين جميعا. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم إلى فيديو آخر بإذن الله. الدجاج هو بجد حتى هوايا غادي نحطو إن شاء الله. هذا هو غدانا ان شاء الله باذن الله، والسلام.